Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نشرحوا ان شاء الله لي فيغور دو ستيل. هو درس طويل شي شويه، ولكن انا اختصرته، غادي نشرحه بطريقه سهله ان شاء الله. تبعوا معايا الفيديو جوسكا لا فان باش تفهموا. اول حاجه هي اول حاجه هي لي فيغور دو ستيل مقسمه على 5 ديال لي تيب. بيان سور كاينين دوطخ تيب، ولكن لي تيب لي تقراو في بروميير اني بكالوريا هما هادو. عندنا فيغور انالوجيك، بيان سور كل تيب فيه دوطخ فيغور. عندنا فيغور انالوجيك، فيغور atténuation, figure de l'amplification, figure d'opposition et figure de la substitution. في هذا الفيديو غادي نشوفوهم كاملين avec des exemples ou bien sûr امثله سهله ودغيا غادي تفهموهم. كالعاده لو دوكيومون غادي نخليه لكم في صندوق الوصف باش هكا يبقى عندكم لو ريزومي الا بغيتو تعاودوا تخدموا عليه. غادي نبداو بلا فيغور انالوجيك اللي هي بدورها تتقسم لكاتر تيب. فيها لا كومباريزون، لا ميتافور، لا بيرسونيفيكاسيون و لا ليغوري. نبداو بلا كومباريزون اللي هي المقارنه. باش نفهموا شنو هي المقارنه غندوزو لهاد الجمل هادي وغادي تفهموا. كريم اي كوم ان ليون، يعني كريم بحال شي سبع. لوتي دو كومباريزون هنا عندنا هي كوم. لافيون اي بلو رابيد كو لو تران. عندنا عاوتاني دوطخ زوتي دو كومباريزون هي بلو رابيد. عندنا احمد اي موان فور كو كريم. احمد اي موان فور كو كريم. لوتي دو كومباريزون هنا هي موان فور. وعندنا لا سور travaille aussi que هنا aussi que le frère. يعني الاخت تخدم بحالها بحال الاخ. aussi que هادو هما لي زوتي ديال لا كومباريزون. يعني اون فوا تلقاو في شي جمله كوم او لا بلو كو او لا موان كو او لا aussi que ديريكتومون غادي تعرفوا باللي راحنا كنهضروا على لا كومباريزون. غندوزو لا ميتافور. لا ميتافور هي التعبير المجازي. باش تفهموا اكثر غنديروا هاد ليكزامبل، هاد الجمله اسمان ايت ان نانج، يعني اسمان ملاك. ما يمكنش تكون اسمان ملاك غير حنايا عطينا هاد التعبير المجازي الاسمان لحقاش هي زعما جايه في لو رومان ديال انتيغون الي تري بيل زوينه، عطيناها هاد التعبير المجازي. دابا غندوزو لا بيرسونيفيكاسيون. لا بيرسونيفيكاسيون هي التشخيص. تشخيص بحالاش هي تنعطيو واحد غادي نعطيو واحد الخاصيه ديال الانسان للجماد. باش تفهموا اكثر بهذا المثال، لو سيال بلور يعني السماء تبكي. ما كايناش السماء تبكي، ولكن حنا نقدو نعطيو خاصيه ديال الانسان لشي جماد. نقدو نقولوا لو سيال بلور اولا نقدو نقولوا لي فلور دورمي، يعني كنعطيوه تشخيص، يعني شي جماد كنشخصوه بخاصيه ديال الانسان. هاد لا ليغوري هادي شي حاجه نون توشابل، يعني غير كنشوفوها وتنعرفوا شنو كتعني. باغ اكزامبل الا شفتوا هاد ليماج هادي فيها قليب، اوتوماتيكمون دماغكم غادي يديكم لامور، يعني شي حوايج بلا ما نحتاجو نعبروا عليهم، غير الا شفنا شي صويره تنعرفوا لاش كيعنيو. بحال دابا السلم كنرمزولو بحمامه بيضاء ولا بالبياض، اولا باغ اكزامبل العدل كنرمزولو بالميزان، يعني غير كنشوفوا الميزان كطيح لنا في راسنا العدل. هاد الشيء هو اللي عندنا في لي فيغور انالوجيك. دابا غادي ندوزو دوطخ فيغور. فيغور داتينياسيون عندنا دو تيب، لا ليتوت وعندنا لوفيميزم. بالنسبه لا ليتوت في هاد ليكزامبل درت il n'est pas beau entre guillemets il est moche. بحال دابا بغينا نوصفو شي واحد ولكن بطريقه هو ما عجبناش، انا خايب ولكن ما بغيناش نقولوا هكا خايب، قلنا هو ما زوينش بطريقه بحال سوفيستيكي، كنقولوا il n'est pas beau ولكن في الدماغ ديال الانسان راه هذاك خايب. هذه هي لا ليتوت. وبالنسبه للوفيميزم il nous a quitté au lieu de dire il est mort.
باغ اكزامبل انت تعرف شي صاحبك اولا صاحبتك لا قدر الله الله يستر وما تلومو، ما قديتيش تقولها له، ما خصكش تقولها له بديك الطريقه، كتبغي تخفف عليه تحاول تقول له كتحاول زعما تخفف عليه. عطيتها بهاد ليكزامبل هادي il nous a quitté، زعما راها غادراتنا، فعاود ما تقول له راها ماتت هكا ديريكتومون. يعني هاد لوفيميزم تتدار للتخفيف، كنخففوا بها الا كان شي خبر خايب كنحاولوا نوصلوه بواحد الطريقه مخففه باش ما يتصدمش هذاك اللي غادي نقولوا ليه الخبر. بالنسبه لي فيغور دامبليفيكاسيون عندنا فيها 4 تيب: ليبربول، لانافور، لا ريبيتيسيون ou la gradation اللي مقسومه على جوج: croissant و décroissant. بون ليبربول باغ اكزومبل عطيت فيها جو مور دو فان، هي غنموت بالجوع، هذه هي صيغه المبالغه يعني كتبالغ. عندنا في لانافور elle mange elle rit elle parle، هي واحد بيان سور واحد لو برونون اولا واحد العباره اللي تتكون عندنا في نفس الجمله وتتعاود ديما في الاول، بحال هاد المثال. هذيك هي باش غادي نعرفوا بلي هذاك الفيغور دي ستيل هو لانافور. لا ريبيتيسيون هي التكرار، ولكن الفرق ما بينه وبين لانافور ان العباره اولا الكلمه تتعاود في الاول ديال الجمله. في لا ريبيتيسيون لا، ما تيكونش داكشي في الاول ديال الجمله، تيكون الكلمه التاليه. باغ اكزومبل لو سيل ايتي نوار، لا تير ايتي نوار، هنا نوار تتعاود جوج ديال المرات، هذه هي لا ريبيتيسيون، وهذا هو الفرق ما بين لا ريبيتيسيون و لانافور. لا غراداسيون يا اما تصاعديه او لا تنازليه، بحال هنا انا درت اون غراداسيون تصاعديه: il marche سبق، و باردون مشى، il court سبق، و il vole كيطير. هنا court avec t باردون مع الزربه جي با في اتونسيون. صافي كنلقاو شي حاجه غدا بيان سور بلا غراداسيون، يا اما تصاعديه او لا تنازليه. هنا درت انا ان اكزامبل تصاعدي، يعني من المشي للجرى للطيران. هادشي اللي عندنا في لا فيغور في لي فيغور دو لامبليفيكاسيون. وصلنا لفيغور دو بوزيسيون. فيغور دو بوزيسيون مقسومه ل 3 تيب: انتيتيز، انتيفراز و اوكسيمور. لانتيتيز باغ اكزومبل باش تعرفوا لانتيتيز هي فاش تلقاو شي جمله فيها الكلمه والنقيض ديالها. باغ اكزومبل هنا autrefois j'étais libre، maintenant je suis captif. autrefois ضد ديالها هي maintenant، libre j'étais هي في الباسي و جو سوي في لو بريزون، libre كنت حر، ودابا captif يعني الحاجه والنقيض ديالها اولا الحاجه والضد ديالها. لانتيفور هي باغ اكزومبل كنعبروا على شي حاجه ماشي هي اللي كنفكروا فيها شويه ديال السخريه. نعطيكم ان اكزامبل باش تفهموا: او دو زامات tu es un génie، يعني بحال اللي تنستهزئوا بديك الانسان، تنقولوا شي حاجه مضاده لديك الشيء اللي خصو يسمع باش نضحكوا عليه اولا سخريه. بحال في هذه جوج في المات ما كانش كيسحبني انت دكيت لهاد الدرجه، بهاد الطريقه هذه هي لانتيفراز. بالنسبه لوكسيمور باردون عندنا فيها هاد لي زيكزامبل اللي كتبت: ان كري سيلونسيو ou une obscurité éclairante، يعني تتلقى deux contradictoires dans la phrase، يعني un cri silencieux، ما كاينش شي غوته silencieux غوته صامته، وما كاينش شي obscurité ظلام مضيء. هذا هو المعنى ديال لوكسيمور، يعني كتلقى الحاجه بحال هكا ان كري سيلونسيو يعني صرخه صامته او لا ظلام مضيء، الحاجه ولو كونترير ديالها. دابا وصلنا لاخر حاجه هي لا فيغور دو لا سبستيتيوشن اللي مقسمه لثلاثه ديال لي تيب: لا ميتونيمي، لا سينيكدوك اي لا بيريفراز. لا ميتونيمي باغ اكزومبل بهاد الامثله غادي تفهموا شنو معنات لا ميتونيمي، ولا كيديروا تعرفوا هذيك لا فيغور دو ستيل شنو هي.
j'ai bu un verre. Paris dort. فاش كنقول جي بو ان فيغ معناتهاش انني شربت الكاس، هذا تعبير انني شربت داكشي اللي وسط الكاس. او ولا مثلا فاش كنقول باغي دور، يعني راه ما كنقصدش المدينه ديال باريس اللي نعسات، كنقصد باللي الاضواء ديال باغي طفاو، يعني باغي صافي طفات الضو ديالها. لا سينيكدوك، جي دوموندي سا مان، هذا هو ليكزامبل اللي عطيت. فاش كتمشي تطلب شي بنت للزواج كتقول طلبت يديها، انت بيان سور راك ما كتزوجش غير بيديها، كتزوج بها كلها، ولكن هذا هو التعبير باش كتطلب البنت للزواج. هاد التعبير كنقولوا ليه بالفرنسي سي ان فيغور دو ستيل اللي سميتو لا سينيكدوك. يعني فاش تلقى بحال هاد لي زيكزامبل هادي اوتوماتيكمون غادي تعرفوا باللي سينيكدوك. وصلنا لاخر حاجه اللي هي لا بيريفراز. هنايا عطيت ان اكزامبل، جي فيزيتي لا فيل بلو. اون فوا كنقول جي فيزيتي لا فيل بلو، حنا عندنا لا فيل بلو هي المدينه الزرقاء اللي هي شفشاون، يعني اولا بحال دابا تتقول جي فيزيتي لا فيل روج اللي هي مراكش، كتمثل ديك المدن، كتعطيهم اللون ديالهم اولا الخاصيه ديالهم. يعني اون فوا كتشوف بحال هاد لي فراز تعرف باللي راك فيغور دو ستيل ديال لا بيريفراز. وبهذا غادي نكون ساليت كاع لي فيغور دو ستيل. بون هاد لي فيغور دو ستيل انا شرحتهم ليكم، عطيتكم دي زيكزامبل، درتهم هكايا اون ريزومي باش يجيوكم ساهلين. مع كل فيغور دو ستيل حطيت ان اكزامبل باش هكا فاش نتوما تكونوا كتخدموهم ولا كتراجعوهم اوتوماتيكمون تميموريزيو وتسجلوا هادوك الامثله في دماغكم. جو فو سويت بون كوراج، و بيان سور خدموا هادشي مزيان، حاولوا تخدموا دي زيكزارسيس و دي ريجيونو. دابا نحاول ندير كوريكسيون ديال شي ريجيونال باش تعرفوا كي ديروا تجاوبوا على الاسئله وتفهموا لو كونتوني ديال كل ريجيونال. جو فو سويت بون كوراج و à la prochaine vidéo ان شاء الله.